السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم راح نديرو وصفة جديدة صيفية بامتياز، ونقول لكم تحضر في دقائق وفي وقت قصير، اللي هو كباب الدجاج. تبعوا معايا الوصفة والمقادير. هنا في اشوار درت حبة تاع البصل، سنينة ثوم، فلفل حلو خضار، طماطم وشرائح الليمون. اللي عندها فلفل حلو حمر تقدر تزيدو. هنا بعد ما رحيتو نحطو بجيه، ونروح نزيد نرحي صدر الدجاج بعد ما قطعته مكعبات مع شحم تاع الخروف. هنا بعد ما رحيتو نزيدو على الخليط الأول، ونروح نزيد التوابل اللي هما فلفل أسود، توابل الدجاج والملح. نخلط مليح حتى يتجانسوا لي كامل هذوك المكونات، ونروح نحطوه في سنيوه درت لها ورق الطهي، نسويه مليح. من بعد ندير له خطوط بواسطة سكين، ونزيد هنايا قطعة تاع البصل مع الطماطم، وندخلوه على فرن 200 درجة. بعد ما يطيب لي ها هي النتيجة. نقول لكم بزاف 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 بنين، جربوه راح يعجبكم، خاصة الأطفال تواعكم راح يحبوه بزاف. واحد البنة كالعادة، بنين كالعسل. ونقول لكم بقاو على خير في وصفة جديدة بحول الله.